Oh, stop, stop, stop. طلع طلع la garde تاعك. كنت نشوف les vidéos تاع boxe تاع مايك تايسون، تاع محمد علي، même تاع دوكا تاع جيرفونتا، les boxeurs. نشوف بزاف les vidéos تاعهم يعجبوني، شغل نحبو بزاف. même عندي صحابي برا كاين les boxeurs، نشوفهم نحب نبوكسي، نحب نعاندهم. هذا تربى عندي، شوف العمر شحال تاعو، شوف واش قبلت الاستحسان تاعو. اللي كان صغير يحب يدير sport، يجي لي خالي لا نحب ال sport هذا دخلني بالعقل. من بعد ما علي دخلنا الحمد لله، شغل صاب روحو، صاب روحو، رانا ندعمو فيه غير بالعقل، معاه مانو، معاه تما خوالو، جدو معاه، كاع يبوسيوه. شوف البداية تاعو في ال boxe، هو دخل يدير الكيك بوكسينغ، خدم واحد 3 mois، خدم واحد 3 mois ولا 2 mois، ومن بعد شاف les athlètes تاع boxe كيفاش يونطرينيو، حب يدير ال boxe. كيجي لي خالي نحب ندير sport، واش من sport راك حاب؟ دخل يدير، كان من الاول يدير boxe thaï، من بعد اللي يقول لي لا لا boxe thaï، لا لا خالي حبيت نبدل sport. قلت له لا، قال لي نحب ال boxe، انا ما نحبش boxe thaï، بدلناه. boxe ملي كنت صغير نحبو بزاف، درت déjà قبلها boxe thaï هنايا، ما ماشي كيما ال boxe. déjà انا ناقص في رجلي، ما نعرفش نضرب بزاف، ما نعرفش نضرب برجلي، خاطيني. boxe نعرف نضرب بيديا ونعرف ميتريزيه مليح.